ماشي. بصي، هو انا كنت الاول في الكافيتيريا مع اصحابي، اتنين صحابي كده تمام. واحد اسمه العطار، احمد العطار، وواحد اسمه عصام. تمام. كانت جت الساعه 10. تمام. فكانوا قالوا لي احنا مروحين وكده، واحمد كان رايح لعمته وكده. فانا قلت له ايه، انا هروح انا كمان. المهم إيه، جيت عشان مروح، وصلت يا دوبك على النصية بتاعتنا. تمام. الساعة 10:30 ولا 5. تمام. كان أمير ساعتها كان بيرن عليا. ففتحت بقول ألو، لقيت صوت واحدة اللي بترد عليا وكده. فبقول مين طيب معايا، أنا كنت بحسبها أختي. فلقيت بتقول لي إيه ده، أنا مريم خطيبته. تمام. وتعالى الحقه بسرعة عشان هو مغمى عليه وأنا معرفش حد غيره. المهم إيه، رحت قلت لها إيه، طب دقيقة واحدة إيه وجايلك. فالمهم إيه، أنا بجري عشان أروح له، فابن عمي الصغير إيه قابلني وكده. فقلت له إيه، تعالى معايا عشان لو كده ايه هتشيل معايا امير، عشان بيقولوا اللي هو مغمى عليه وكده. خطيبته بتقول اللي هو مغمى عليه وكده. تمام. لو كده ايه هنشيله ايه ونمشي. المهم ايه، جه معايا، رحت اول ما رحت لقيته ايه واقع على وشه. تمام. وكان مغمى عليه. تمام. وهي قاعده جنبه، مفيش اي حاجه اصلا، ولا باين على لا زعل ولا اي حاجه. تمام. المهم ايه، رحت لقيته واقع على وشه. فبقول لها طب هو واكل حاجه او شارب حاجه؟ قالت لي لا. قلت لها طب ايه اللي حصل ما بينكم؟ قالت لي احنا كنا بنتخانق انا وهو. وقالت لي، وقال لها اللي هو هيموتها ويموت نفسه بعدها. طبعا امير مهما حصل اصلا ما بيقولش كده. امير لما بيتعور عور صغير اصلا بيعمل له جنيه سودا. تمام. المهم ايه، قلت لها طب حرام عليك يا ستي وكده. تمام. لان اساسا هو كان قاعد بالفانلة بس والبنطلون. تمام. في الشقه بتاعته كده كان بينظف فيها. تمام. المهم ايه، قلت لها ايه، كان مكبوب عليه ميه، وكان ايه على السيراميك وكده. قلت لها يا ست حرام عليكي، ايه ما ينفعش ان انت بتعملي كده. طب كنت على الاقل ايه شيليه، حطيه على اي حاجه، على فرش، على اي حاجه ايه، بدل ما انت ايه سايباه كده على السيراميك. المهم ايه، جيت قلبته لقيت وشه ازرق وشفايفه زرقاء. الواد صعب عليا، وقمت جاي شايله انا وابن عمي. تمام. قمت جاي حاطه ايه على الحاجات اللي هو بينام عليها، او اللي هو بيتغطى بيها. المهم ايه، قلت لها ايه طب لبسيه اي حاجه. تمام. عشان ما ينفعش ننزل بيه في الشارع وهو كده. تمام. عم اوقف له ايه، اروح انا اجيب له توك توك ايه واجي. المهم ايه، نزلت. إيه طبعا انا كان دي اول مره كنت اطلع فيها، يعني دي اول مره اطلع فيها هو. ما كانش في اي حاجه متعلقه في السقف زي ما هي بتقول. تمام. او زي ما الحكومه مورياني في الصور. دي حاجه. تاني حاجه، إيه، قعدت زي 10 دقايق عما لقيت توك توك، عشان كنا يوم الجمعه اصلا كنا بالليل ما كانش فيه تكاتك. تمام. المهم ايه، جبت توك توك، قلت له 10 دقيقه بس واحده ايه هطلع اجيب ايه امير وهنزل اهو. المهم ايه، طلعت ايه، لقيت امير لسه ما لبس اي حاجه. كان لابس بس، كانت لبسته الكم، وكانت سابته حتى وقع على الارض تاني. تمام. وكانت واقفه على الباب بتاع الاوضه. فبقول لها انت ما لبستوش ليه؟ قالت لي ايه اصل انا ايه مش عارفه البسه. تمام. قلت لها ايه طب ما علينا، لم الحاجه بتاعته وانزلي ايه ورايا. تمام. امير كان حوالي الساعه 11 الا تلت في الحدود دي. المهم ايه، هو في الحدود دي انا مش فاكر قوي. المهم ايه، رحت قمت جاي شايله، وقمت جاي نازل بيه انا وابن خالتي من السلم ده وكده. وامير بسم الله ما شاء الله يعني محمد شويه. فنزلنا نقول زي ربع ساعه على السلم. تمام. اما ركبناه في التوك توك كل ده، وهي كانت ايه لسه ما نزلتش. طبعا انت لو بتلم الحاجه اصلا في الشقه مش هتاخدي دقيقه وعليكي ورايا. تمام. المهم ايه، جيت نزلت صاحب التوك توك ايه قال لي يلا ايه عشان اتاخرنا. فضل المهم ايه، فضل يزمر لها اللي هي تنزل. لقيتها ايه بتناديني من البلكونه. دي كده ايه تالت مره ايه هطلع لها. تمام. المهم ايه، طلعت لها، قمت جاي اقفل لها الباب. قالت لي اقفل لي الباب عشان مش عارف اقفل. المهم ايه، قلت لها مش عارف اقفل الباب ازاي. قمت جاي اقفل لها الباب، وقمت جاي مديلها المفتاح وايه يلا. كده انا ما دخلتش الشقه دي في ثالث مره، يعني انا دخلت مرتين في الشقه ما كانش في حاجه متعلقه. تمام زي ما هي بتقول. المهم ايه، خدته وقمت جاي راكبين التوك توك وانا ماشي. قلت لها طب هو يا ستي واكل حاجه شارب حاجه ايه، عشان ايه هنروح المستشفى هيسالونا في الحاجات دي. تمام. قالت لي ايه لا. دوت كان هي عشان هي حكت لي حوار في البيت اللي هم كانوا بيتخانقوا، ولا لا موتك ومش عارف ايه الكلام ده. دوت حوار في البيت، وحكت لي حوار تاني ايه في المستشفى. تمام. المهم ايه، رحنا المستشفى، دخلت. قعدت برضك زي 10 دقايق مع بتاع التوك توك، ما كنتش عارف هي بتعمل ايه. المهم انا ما شغلتش بالي بيها، دخلت جبت الرول الكرسي المتحرك ده. تمام. وقمت جاي قمت جاي مدخله الدكتوره. قلت لها ايه النبي يا دكتوره، ايه معانا حاله ايه بس سريعه شويه. المهم ايه، قالت لي دخله السرير جوه نيمه. المهم دخلته جوه. قمت جاي نايمه على السرير. قالت لي فين الكشف؟ قلت لها ايه نستقطع. قالت لي ايه ما انا مش هينفع اكشف ايه غير لما تقطع الكشف. قلت لها طب والنبي ايه اكشفي لي عليه لحد ما اجي هقطع لك انا الكشف ايه وهجي لك على طول. المهم رحت قطعت التذكره وجيت. تمام. إيه كانت هي ساعتها بتكشف عليه. قالت لي ايه طب دقيقه واحده. تمام. هي كانت عماله تكشف عليه بس هي ما كانتش متاكده.
قالت لي ده دقيقه واحده ايه هنادي للدكتوره التانيه. المهم هي راحت نادت للدكتوره التانيه، تمام، كل ده وانا واقف. قالت لي ايه الدكتوره، قالت لي ايه الدكتوره التانيه بقى، قالت لي ايه هات له ايطاله تذكره حمراء. طبعا انا عارف تذكره حمراء يعني ايه ولا تذكره بيضاء يعني ايه. المهم ايه رحت حطيت له التذكره الحمراء، جيت لقيت ايه في زعيق والكلام ده، كانت جماعه حريم ماسكه معاه، تمام، انت اللي قتلتيه وانت اللي وانت. المهم ايه دخلت فضلت ازعق في الحريم، قلت لهم يا جدعان ايه محدش يتكلم دلوقتي لحد ما نفوق الولا، بعد كده بعمل له ايه اللي انتوا عايزينه. كانت هي جت ساعتها، تمام، كانت جت اتكلمت معايا. قلت لها هو ايه اللي حصل ما بينكم ولا ايه السبب؟ قالت لي كل ده وانا كنتش لسه اعرف اللي هو مات اصلا. تمام، يعني انا قطعت التذكره الحمراء، معانا التذكره الحمراء ده عشان انا عرفت اللي هو اصلا هيخش تشريح. تمام، كل ده انا ما كنتش عارف اللي هو مات. إيه بقول لها اللي حصل، قالت لي كنا بنتخانق انا وهو عشان دوت حوار تاني عشان اعرف ان هي بتحور. قالت لي كنا بنتخانق انا وهو عشان هو ما كانش موافق ان انا اسافر مع امي البلد، تمام، وهو قال لي وحياة امك لما تيجي من البلد انا هموتك ومش عارف ايه والكلام ده. تمام، والحوار اصلا ما كانش كده، لان هي اصلا كانت ماشيه ماشي بطال، كانت من الاخر شمال. تمام، هو كان رايح جايبها قبلها بيومين، كان جايبها من شقه، تمام، واهلها ما كانوش عارفين عنها اي حاجه. تمام. المهم ايه المهم ايه بعد ما خلص الكلام فلقيت ايه بتاع الكرسي بيقول لي ايه اللي انا كنت شايله عليه اللي هو بتاع الرول. قال لي ايه خد الكرسي. المهم خدت منه الكرسي لقيته بيغمز لي، بقول له هو في ايه؟ لقيته بيقول لي هو الواد ده ماله؟ بقول له ماله ازاي مش فاهم. بيقول لي الواد ده يا ابني جاي مقتول خالص يا ابني، حد شنقه. بقول له حد شنقه ازاي؟ بيقول لي الواد ده حد خانقه. قلت له انا وقفت بقى اتصلب في الارض وانا ماسك الكرسي متزرد زي 10 دقايق مصدوم اصلا مش مصدق. انا لحد دلوقتي اصلا مش مصدق اللي هو مات. تمام. المهم ايه خدت الكرسي ورحت اديت للراجل الكرسي، تمام، وخدت البطاقه بتاعتي وطلعت ايه وقفت بره. كانت ساعتها برضو الجماعه الحريم برضو مسكت فيها تاني. تمام. فراحت قالت ايه الواحده اللي انا ابقى اخوها، اللي انا ابقى اخوه ايه خطيبته. تمام. المهم ايه واحده ايه كانت عايزه تشوفها كدابه ولا صادقه، فخارجه قالت لي ايه هو انت اخوها؟ قلت لها ايه لا، ده دوت امير دوت ايه يعني ايه مش مش صاحبي بس، ده دوت ايه اكتر من اخويا، تمام، وانا جاي عشانه مش جاي عشانها اصلا. لقيتها بتقول لي يعني انت كدابه كمان وعايزه تلبسي الواد معاكي ومش عارف ايه والحكايه والروايه. المهم ايه فضلوا يزعقوا على زعيهم والكلام ده كله على لما الحكومه دخلت. فالوليه ايه شافت الحكومه وهي داخله قالت لي ايه طب امشي انت ايه بدل ما تتاذى، تمام، عشان البت ايه عايزه تلبسك نصيبها وكده. تمام. المهم ايه انا مشيت روحت، تمام، رحت قلت لاهلي حصل واحد اتنين تلاته، قالوا لي ايه لا ما ينفعش لازم ايه تروح تعمل تروح تقول في الاسم ان انت تعمل اخلاء سبيل، ان انت ما عملتش حاجه، اللي انت كنت راح توصله ايه في المستشفى ايه زياده، ما عملتش زياده حاجه عن كده يعني. المهم قلت لهم ماشي. فجاه لقيت التليفون بتاع جوز اختي بيرن وكده، تمام، اللي هي راحت لجوز اختي، تمام، وديت الحكومه لجوز اختي، تمام. يعني كان هيبقى في نصايب كتير، اختي هتتطلق بسببي، تمام، حوار ملهوش 60 اي لازمه، وامير مات وانا هتعدل. تمام. المهم انا لقيت الدنيا كده هتبوظ. قمت جاي قلت لهم انا هروح القسم اخلي عمي وابويا واخويا. المهم جم معايا وابن عمي الصغير اللي كان معايا في في الواقع. المهم جه معايا الضابط. اول ما شافني قال لي هو انت كذا كذا؟ قلت له ايوه. المهم خدنا ورئيس المباحث جالنا في حدود الساعه 4، تمام، الساعه 4 الفجر. كل ده احنا رحنا القسم الساعه 2، الضابط جالنا الساعه 4 اللي هو رئيس المباحث. المهم فضل يسالني يستجوبني والكلام ده كله، واستجوبنا انا وابن خالتي لقينا نفس الكلام، بس هم كانوا مصدقينها عشان حاجه واحده، اللي هي بتقول لي ان انا بنت. تمام، معنى اللي هي بنت اللي هي مش هتقدر على الراجل لوحدها، لان هو مهما كان الراجل عصب. تمام. المهم فضلوا يستجوبونا قالوا لنا هتروح الرئيس هتروح النيابه بكره والكلام ده كله. المهم نزلت الرئيس الاسم ذات نفسه. كان دخل بيقول لي اللي انت قالت معاه والكلام ده كله. قلت له لا ما حصلش، وانا عمري اصلا ما اغدر باخويا ولا اخونا اخويا اصلا، تمام، لان دي مراتي. تمام. ده دوت لرئيس الاسم ذات نفسه. المهم قال لي قلت له بص يا باشا ما تقولنيش كلام انا ما قلتوش ولا عملته اصلا، تمام، لان امير ده اصلا اكتر من اخ ليا، وانا عمري ما اعمل حاجه زي كده معاه. تمام. المهم رحنا اترحلنا في النيابه. كانت امها جت بالظبط. يعني حتى لو انت بنتك غايبه ولا حاجه المفروض تسال عليها في يوميها، انت جاي تسال عليها تاني يوم وحتى ما جيش سالت عليها، ده النيابه هي اللي استدعتك. تمام. دي حاجه برضه. المهم دخلت رئيس الوكيل النيابه، تمام. المهم فضلت قاعد معاه 3 ساعات عم حكيت له الكلام، تمام، فضل يستوجبني كذا مره ويقول لي عيد الكلام تاني عيد الكلام تاني، اللي هو عايز يشوف ان انا كذاب ولا صادق. تمام. المهم قال لي طب ماشي اخرج انت بره،
دخل ابن عمي تاني تمام عشان يستجوب برضك يشوف ايه. ممكن اكون انا كذاب تمام، لا برضك ايه نفس الكلام. تمام. المهم ايه قام جاي، هي كانت ساعتها بقى تحت في الحجز. تمام. هم كانوا بيستجوبوها تحت. تمام، لان هم كانوا رافعين بصمات والكلام ده كله، لان هم الضابط وكيل النيابه كان بيتكلم قدامي وكده. عملوا له انزل خد البصمات والكوفيه والكلام ده كله والطرحه والكلام ده. تمام. دوت الكلام اللي انا كنت سمعت عنه او شفته. تمام. المهم ايه هم فضلوا يستجوبوا فيها، هي اعترفت. تمام، اللي هي اللي قتلته هي واللي كان معاها. تمام، لان كان في واحد معايا في الشقه. تمام. بس انا ما كنتش انا دخلتش البلكونه، هو كان في البلكونه، هو كان دخل من البيت من عندهم من نفس الشارع، بس نط من الشارع اللي ورا والكاميرات جابته. تمام، هو حاليا بقى في الاسم، وهي برضو معاهم. تمام. كل النيابه قال لي طب انت كده انت خلاص انت كده انت شاهد اصلا على الواقع بس ده كل اللي حصل. لا يا اسطى، لا يا اسطى، لو اقول لك على حاجه، لو هي كانت بتحبه ما كانتش هتخونه. هم كانوا بيحبوا بعض، واحنا حاولنا قلنا لهم ابعد عنها ابعد ما كانتش عنها هي يا اسطى، وحشه. لو قلنا بتحبه له مش البت دي هتخونه. وحشه، قلنا له البت دي وحشه، هو ما سمعش الكلام. ناس كتير نصحوه بان البت دي وحشه، وان مالكش دعوه بيها وسيبها وسكتها وحشه، وكانت بتمشي مع ناس قبلك، وكان فيه بس هو ما سمعش لحد مننا للاسف. هو كان بيحبها. كان في فعلا كل مشاكل يوم يروح كتير ما يجيبها من بينهم. حته. فعلا هو المشاكل عامة كانت اكتر أميري من كده. بنسيب أخويا. هو يعني عايش معايا في البيت عامة، وكنت عارف عنه كل حاجة. مرة راح جابها من رهبان، ومرة راح جابها مش عارف منين. كل شوية تروح من مشوار ويجيبها من هنا ويجيبها من هنا. وأهله ينصحوه يا ابني دي مش شكلنا، هو ربط معاه إن هو عايزها عشان هو الحب من طرف واحد، هو بيحبها لكن هي ما بتحبوش، أهو غدرت بيه وموتته.